دلوقتي معايا في فقرتنا اللي بتنتظرها بشغف كل البنات والسيدات. مفيش بنت ولا سيدة ما بتهتمش بالموضة. الموضة في اللبس، في الاكسسوارز، في مكملات الأناقة كلها بشكل عام، في ازاي تلبس. كل البنات عندها مشكلة ازاي اختار اللبس المناسب لجسمي، وازاي انسق الالوان على بعض، ازاي اختار الطرحه المناسبه لللبس، وازاي حتى اختار الشنطه والشوز بتاعتي، وايه بقى هي موضه شتاء 2016. كل ده هنعرفه مع الستايلست ومصممه الازياء ومصممه الطرح الجامده جدا مروه البغدادي اللي منورانا النهارده. ازيك يا مروه؟ اهلا بيكي. انا عايزه اقول لكم ان مروه هي اللي ملبساني النهارده. عايزه اسمع ارائكم بقى بعد الحلقه. انا اعتقد بصراحه انا بالنسبه لي راضيه جدا. مروه، في بدايه كده قبل ما ابدا في موضوع الموضه، انت بالذات بالنسبه لي انسانه مميزه، ان انت ما شاء الله عليك يا مروه بداتي من الصفر، وصلت دلوقتي بقيتي من اهم صناع موضه المحجبات في الوطن العربي. عايزه اعرف بقى ايه الرحله دي وازاي وصلتي لكده؟ بصي، بداية ميرسي جدا لكل الكلام الحلو اللي انا ما استحقوش اساسا. لا تستحقي اكتر يا مروه والله، انت لازم. متواضعه. ربنا يخليكي، الف شكر. بداياتي كانت من 13 سنه، المفروض ان دي السنه ال 14 ليا في المجال ده بكل انواعه بقى، بطرح بملابس. بدات من 13 سنه في مجال الطرح، لانه يعني كنت عايزه اشغل وقت فراغي بشيء مفيد واستثمره صح. فده كان عندي بقى اللي هي الحرفيه، اني اعرف انسق الوان، اعرف اعمل تطريزات بس بسيطه، مش كتير قوي، اعرف اعمل ديزاين، اركب حاجات على حاجات غريبه، وفي النهايه بتديكي شيء جميل وشيء حلو. اصدقائي شجعوني والحكايه كبرت معايا. جت صديقتي صاحبه محل قالت لي انا عايزه اخد الشغل ده وده جميل، وقلت لها خلاص اوكي. قعدت اعمل 12 طرحه في شهر او شهر وشويه، 6 بعتهم في يوم. فقالت لي انا مبسوطه جدا جدا جدا، انت لازم تديني طرح تاني ولازم تعملي حاجات تاني. والحقيقه يعني كانت دي بدايتي، وربنا كرم وانطلقت. كل يوم دايما كان بيبقى فيه جديد، طالما انت مجتهده ربنا كل يوم يفتح لك باب مع كل صباح. ده اكيد كده، عندك حق. اكيد. مروه، طبعا عايزه اتكلم برضو عن انت كنتي في مهرجان مزاجان في المغرب، وكمان كنت في معرض فرنسا للصناعات المصريه. صحيح. عايزه اعرف كده ايه قصه المعرض والمهرجان؟ بصي، معرض المغرب ده كان ترشيح من برنامج مشهور قوي دايما بطلع معاه. يعني لو سمحتي لو اقول اسمه هقول اسمه، ساعة مع شريف بالظبط. كان شريف وصديقتي المعده الجميله بسنت الزيتوني رشحونا انا ومجموعه من اصدقائي انه احنا بنعمل اداء جيد وبنعمل شغل كويس، فرشحوا اسمنا الحقيقه لوزاره الثقافه. وزاره الثقافه عملت فاينل للناس، فطلعنا احنا 8 مصممات من ضمنهم انا. والحقيقه رحنا عملنا معرض جميل جدا، كان في المركز الثقافي المصري في باريس، وكان حاجات جميله. يعني كانت مدام الملحق العسكري ومدام الملحق الثقافي والتجاري وكل الجاليه العربيه الحقيقه اللي كانت هناك كانت شجعتنا، وكان معرض هايل جدا. شوفي كمان انت بتخرجي من المعرض بتشوفي ناس تانية بثقافات تانية، اكيد عمل لنا اضافه. يعني كنت رايحه في شغل تراثي يا مروه؟ طبعا. بصي، وضع طبيعي لما تخرجي بره بلدك وتطلعي بلد تانية لازم تقولي انا بلدي. حتى لما رحت مزاجان، كان هو اسمه قفطان مزاجان، كان في بلد محافظة اسمها الجديدة في المغرب. كنت أنا ضيفة شرف المهرجان ومثلت مصر. كنت عاملة 10 أو 8 أطقم، كلهم كانوا تراديشنال، يعني كلهم بتراث، ونهيتها بالفستان الفرعوني بالأحجار. كله دخلت فيه الفيروزي، كله دخلت فيه مصر. حتى في النهاية لما طلعت فستان بالاكسسوار بتاعه كله علم مصر. شيء جميل جدا جدا ان انت تعبري عن وطنيتك وتعبري عن تراثك وتعبري عن هويتك. بالظبط. يعني انا دايما بيعجبني الشخصيات اللي زي مروه فعلا، ان انا لما اطلع بره مصر اعبر عنها، اشوف ايه المميز عندي علشان اوصله، مش ان انا اطلع اواكب اعمل لهم حاجات شبه اللي هم بيشوفوها وعارفينها. احنا جوه الموضوع مختلف. صحيح. انما بره انا فعلا بحيي فيكي ده جدا، ان انت بتحرصي دايما ان انت تطلعي بره بالتراث المصري زي ما انت قلتي كده. بتطلعي حتى بالعلم، تعملي اكسسوارز بالعلم بتاعك. طبعا شيء لفته وطنيه جميله جدا منك، انا بحييكي عليها. عايزه ابدا بقى مروه اتكلم عن الكوليكشن بتاع شتاء 2016.
الكوليكشن بياخد منك وقت قد ايه؟ يعني بتعملي مثلا كام قطعه في كل موسم، وبياخد وقت قد ايه عشان تقدري تجهزيه؟ بصي انا يمكن من الشخصيات اللي فعلا ببتكر، يعني بقعد اطلع موديل ممكن يكون، طبعا بمشي على الخطوط العريضه للموضه العالميه، لانه ما ينفعش انت تبقي يتقال عليكي اسم مصممه وانت في وادي والعالم في وادي. بس ما عندكيش مشكله مروه ان انت يعني بعد اذنك بدون مقاطعه، ان انا كنت عايزه اقول لك انت كمحجبات كتصميم محجبات بقى عندكم مشكله شويه ان مفيش موضه للحجاب. صحيح. دايما بقول ان موضه الحجاب بتطلع من ثقافه بلدك، من تراثك، لان زي ما قلت هي موضه مش عالميه، هي موضه ترتبط بثقافات اسلاميه ودينيه، ملهاش دعوه زي ما قلت لك بالخطوط العريضه للموضه. فانت بتدرسي الخطوط العريضه للموضه وتبتدي توفقيها او تصوغيها على حسب الحاجات اللي موجوده في بلدك، يعني على حسب عاداتك تقاليدك. لكن ان تتخيلي زي ما قلت لحضرتك ان موضه مصر غير موضه الخليج، غير موضه دول المغرب العربي، غير موضه الاردن وبلاد الشام. كل بلد من دي ليها ثقافتها، بالرغم من انهم بيجتمعوا في الحجاب لانه ركيزه دينيه يعني. تمام. فزي ما قلت لك انت بتاخدي الخطوط العريضه وتبتدي توفقيها على حسب التريكو موضه. خلاص اعملي قطعه تريكو بكم او قطعه تريكو ينفع تستفيد منها السيده المحجبه. شراشيب موضه وده حقيقي في 2016. طيب انا اعملها باسلوب برضو ما يبقاش ملفت او اوفر زياده عن اللزوم، وفي نفس الوقت انا واكبت الموضه العالميه. تمام. طيب انا عايزه اعرف كده بقى ببساطه عشان نقول للبنات اللي بتشوفنا دلوقتي، انا علشان اكون دايما مواكبه الموضه بس بالشكل اللي يليق على جسمي وعلى شخصيتي، ايه الالف ب كده اللي لازم يكون موجود في دولابي؟ بصي دايما لما بتسأل السؤال ده الحقيقه ببقى عايزه اجاوب عليه اجابه مختلفه. مفيش حاجه اسمها الف ب موجود في دولابي. اولا الموجود في دولابك دايما اللي انت بتحبيه، اللي انت بتحبيه هو اللي بيليق عليكي. مش معقوله انا يعني هقول لك لازم تجيبي في دولابك 1 2 3، لا ما ينفعش اقول لك كده. لازم انت تشوفي ايه الشيء المناسب ليك او ايش. يعني انا واحده من الناس مروه البغدادي وده حقيقي، انا بحب الجليهات جدا لان الجليهات بتعمل تقسيمه للجسم وبترفع المنطقه العلويه من جسم المراه. فتلاقي كل انواع الجليهات بكل خاماتها بكل الوانها، لان انا بحب الشيء ده. مش مطلوب انه يبقى موجود في دولاب اي سيده، مش مطلوب يعني. فزي ما بقول لحضرتك ايه اللي يعجبك هو اللي حطيه في دولابك. تمام. مروه معانا اتصال، معانا منال من القاهره. الو، ازيك يا مدام رشا؟ اهلا يا منال، ازيك؟ تمام الحمد لله. عايزه اسال بس استاذه مروه. اتفضلي. انا ما بحبش انا محجبه، بس انا مش بحب الموضه اللي بتطلع، يعني ما بحبش امشي ورا الموضه، لان 3/4 الموضه اللي بتطلع دايما بتبقى عايزه البنات اللي هم بقت حاجات قصيره وبناطيل ضيقه والحاجات دي. لا بس انت ما شفتيش بقى شغل مروه، لا اقعدي شوفي شغل مروه بعيد عن كده خالص. ايوه انا عايزاها بقى تقولي انا سني صغير وبرده جسمي قليل، يعني ما بعرفش البس لبس المحجبين اللي هم اللبس الفاشون اللي بيبقى طالع ده، اللي هو حاجات واسعه وحاجات طويله قوي، يعني انا ما بعرفش البسها. عايزه حاجه تناسبني وتناسب سني. انا عندي 21 سنه. فهمتك يا منال. انت مش عاوزه لا هو البس ضيق وقصير ولا الواسع قوي والطويل قوي. وبرده لفات الطرح، يعني انا طبعا بنزل جامعه وكده، فعايزه برده لفات طرح العاديه بس تكون شكلها كويس مع الاكسسوار السيمبل اللي انا ينفع انزل بيه كل يوم جامعتي وكده. تمام. طيب تابعينا يا منال، احنا دلوقتي هنعرض الكوليكشن بتاع مروه وهنعلق عليه وهنتكلم ان شاء الله على كل اللي انت كنتي حابه تسالي عليه. ميرسي يا منال على اتصالك. تخيلي دي بقت مشكله كل البنات. يعني هم ولا عايزين يلبسوا الحاجات القصيره الضيقه ولا عايزين يلبسوا الحاجات الطويله او الواسعه. بصي سنها ده سن انا بسميه سن البراءه والبساطه. فانا يعني نصيحتي ليها لو هنتكلم بدايه من ربطات الحجاب اللي هي عشقي، يعني خليها في ابسط صوره ليها. ما تحاوليش تعملي فيها شو، ما تحاوليش تعملي فيها اشكال، لان المكان له قدسيته وليه احترامه. وده رايي دايما. العمل والدراسه، مكان دراسه، ويمكن مكان الدراسه انا بشدد عليه اكتر انه يبقى في ابسط صوره ليه. لو جسمها صغير ورفيع زي ما هي بتقول عليها بالتريكو، لان التريكو نازل منه حاجات كتيره قوي الموسم ده في منتهى الشياكه والاناقه والبساطه، وفي نفس الوقت هي تديها سنه امتلاء فتجعل لها قوام.
وفي نفس الوقت لو كانت هي قصيره تلبس بادي بسيط طويل، لو كانت هي طويله يبقى ده هيبقى كافي. ممكن تحط له حزام من بره، وممكن تلبس الطرحه على شكل فيونكه، السكارف تحوله على رقبتها وتعمله فيونكه، فده هيديها اناقه ان شاء الله باذن الله وتبقى جميله. تمام. طب عايزه اعرف ايه اكتر تقليعه موجوده بقوه دلوقتي في الموسم الشتوي؟ شراشيب. الشراشيب ده مش عايزه اقول لك في الشنط وفي الطرح وفي الجزم وفي الملابس وفي كل حاجه. وخلي بالك في ناس كتير بتقبل الموضه دي، وفي ناس كتير بترفض الموضه دي. زي ما قلت لك، اللي يليق عليا البسه، اللي تميل له نفسي البسه. بالظبط، اللي يليق على جسمي طبعاً. وعلى شخصيتي. طبعا طبعا. تمام. طب عايزين نبدا يا جماعه، يا ريت تبداوا جاهزين بالكوليكشن. تمام. يا ريت نبدا كده نشوف علشان نبدا برضو نعلق عليها. عايزين نتكلم بقى مروه عن عايزه يا ريت تكلمينا عن الخامه. بصي دي صوف، وانا مطعماها بخامه في الكمام والبيه اسمها جاكار. الجاكار دي برضو صوف بس ملون ومدي كده ايحاء التريكو. ده كارديجين قصير من قدام وطويل من ورا وبسيط جدا. ممكن تلبسيه في الجامعه، ممكن تلبسيه في الشغل، ممكن تلبسيه في الصبح بعد الظهر. هو كمان الملفت فيه كمان يمكن الوان، لان انا بحب الالوان المبهجه ولو ان هي مش موضه الشتاء السنه دي. لا بس الالوان المبهجه ما مش بتبطل يا مروه. جميل قوي ان انت برضو طعمتيها. ما هو انت برضو البني طبعا. البني لون من الالوان القاتمه، هي الوان الشتاء الدافيه. السنه دي هي كمان موضه، هي والاسود. فانت طعمتيه بلون برضو تاني اللي هو يديله بهجه شويه. كمان التركواز ده دايما بيلفت نظر المصريين لان ده الحجر بتاعهم يعني. بالظبط. طب مروه، عايزه اعرف بقى الطقم ده انت مدخله خامات ايه؟ ده صوف زي ما قلت لك، والكمام دي جاكار. جاكار هي خامه بتدي، هي صوف بس مديه ايحاء التريكو، مش تريكو. تمام. يعني بتبقى خامه اقوى منها شويه. طب ده يليق على اي شكل جسم يا مروه؟ بصي ده بقى جميل، بيليق على كل الاجسام. ليه؟ لانه حاجه زي ما تكون ملفوفه فبتلف الجسم، صغير او كبير، تخين او رفيع وهكذا. تمام. هنشوف التصميم اللي بعده دلوقتي. بصي ده شال من الصوف، طبعت عليه فكرة الأفيال، اديته إيحاء هندي. ودي كانت خامة مصرية 100%. وركبنا له الشراشيب اللي زي ما انت شايفة اللي احنا قلنا انها موضة. الجيبة اللي هي لابساها دي خامة زي ما بيقولوا خامه تقيله كده من الجيبات، بس مش صوف الحقيقه، لانها كده هتخن الست جدا، فمش هتقدري ان انت تلبسي تخين من فوق وتخين من تحت. فانت برضو، وده للاسف طبيعه كل الاجسام اللي في البلاد العربيه مش في مصر بس. بالظبط. ففكره الشال انت بتلفيه حوالين جسمك وبتجيبيه بالعكس وتنزليه من الجنب، اديتك ايحاء ان هو بونشو، وهو في الحقيقه شال مستطيل عادي جدا. انت فعلا انت لفاه بطريقه حلوه قوي. بالظبط. طب ده يا مروه يليق على اي نوع، يعني اي شكل من اشكال الجسم؟ كل الاجسام. شوفي هقول لك على سر يمكن اول مره اقوله. اي حاجه بتتلف على الجسم بترفع الجسم. اي حاجه تخين رفيع بيرفع. في ناس دايما عندها فكره يا مروه ان الشال والبنشو بيتخن. يا ما هو على حسب، ما هو ادي شال اهو. لا انا هو بالطريقه دي فعلا بالظبط، وعامله لك ليه جنب فكانه مثلا بونشو، وهو مش بونشو، هو شال عادي جدا على فكره، مستطيل، شراشيب من اليمين وشراشيب من الشمال. هي الفكره ممكن كمان تلبسيه بقى بكذا طريقه. لكن يا مروه لو الشخص اللي واقف بيبيع بيكون عنده ثقافه ان هو انا محلاتي كده لازم كل الناس اللي تقف فيها تبقى مدربه. ما ينفعش تجيبي تقولي له القطعه دي اتفضل اشتريها عشان يبيع وخلاص. لا، انه يساعد العميله انها تختار القطعه المناسبه لجسمها. بالظبط. طب يا ريت نشوف الستايل اللي بعده. ده بقى البونشو اللي طالع موضه، والكاب كمان طالع موضه جدا جدا وبقوه. انا عملت عشان اخرج من قالب ان هو يبقى كاب عادي فتقولي ده كبير في السن. بالزبط. عملت له حزام داير من نفس النسيج من جواه وربطته، بحيث ان انت لو حبيتي تلبسي بونشو تقفليه كده، لو حبيتي تفتحيه يبقى كاب عادي بتفتحيه. تمام. طب نشوف اللي بعده. نفسه بس لون تاني، مره اديتهولك مفتوح عادي ومره اديتهولك شكل البونشو. تمام. خلينا في التصميم اللي بعديه كمان. هل استخدمتي طعمتي
الخامات بتاعتك مثلا بطباعه، بتطريز، بصي بخرز؟ الطباعه موضه 2016 نازله بقوه جدا. الموديل ده جميل، من الموديلات اللي انا بحبها جدا. الموديل ده عباره عن بونشو لازق فيه من ورا جيلي، لازق فيه جيلي. الجيلي ليه فتحتين من الكم، بتلبسيه عادي وممكن تحطيه على راسك، ممكن تربطيه من قدام، وكل ده قطعه واحده. يعني حتى كانت التعليقات اللي بتجيلي على الفيسبوك دي بكام ودي بكام، اقول لهم دي كلها واحده بكام بالظبط. او دي ايه ودي ايه، ممكن تعرفينا ايه ده يعني عارفه. كمان كنت عامله له طبعا من القطيفه، لانه كمان هو خامته شموا، والشموا والقطيفه نازله موضه جدا جدا جدا. يعني من الموضه كمان في الشتاء الخامات الشموا والقطيفه طبعا. طب والالوان بقى يا مروه؟ كل الالوان، الديزاين اللي بعده، الداكنه، الاسود، البني، الكافيه، الكحلي، النبيتي، اللون المشمشي، كل الالوان الداكنه. بصي الموديل ده عربي قوي. الصدر كله تطعيم بالايتامين، دي بدله كلها على بعضها، الستايل السيناوي شويه. ايوه. بس انا عملته طباعه، ما عملتوش جبتش خامه سيناء بالظبط، عملته طباعه. ليه؟ شكله لما تشوفوا بنت صغيره بالظبط، شكله لما تشوفوا بنت صغيره يمكن تحبه اكتر من انه يبقى هاند ميد، وفي نفس الوقت انت يعني جبتي له روح جديده بالالوان، عرفتي تلعبي بالالوان. التطريز دايما السيناوي حصرك في مجموعه من الالوان. لا انا كده بقى تخطيت الالوان دي ودخلت في شكل تاني خالص. ليكي مكالمة يا أمل معانا. يا مروة معانا أمل من الجيزة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضلي يا أمل. أنا عايزة بس أسأل الأستاذة مروة، أنا مليانة شوية. سامعينك يا أمل، اتفضلي. أيوه، أنا كنت عايزة أعرف بس الألوان اللي تناسب اللي هو مليانين شوية، يعني إيه الألوان اللي تناسبها عشان ما يدينيش عرض أو سخن أكتر. الوان السنه دي يا ريت اعرف ايه الالوان الموضه كمان السنه دي ايه، واللي يناسب اللي هو مليان سنه شويه. عندك اي سؤال ليها يا مروه؟ ايوه سامعه حضرتك. ميرسي يا امل، تابعينا ومروه هترد عليكي. تمام. عايزه تعرف ايه اللي يناسب الجسم المليان. بصي انا دايما بقول، واحنا كلنا متفقين على ان الغوامق هي الحاجه المناسبه لكل الاجسام الممتلئه، لان هي في الحقيقه معروفه ان الغامق بيرفع والفاتح بيتخن يعني. بس انا دايما بقول يعني ليا وجهه نظر مختلفه، بقول انطلقي في الحياه، انطلقي، البسي كل لون تحسي ان انت عايزه تلبسيه، البسي كل لون مبهج يدخل الفرحه لنفسك. يا اما هي بتبقى عايزه حاجه تلم شويه، ما هي معروفه الغوامق، ما معروفه الكحلي، النبيتي، الاسود، البني، معروفه الغوامق يعني. بس انا دايما بيبقى لي وجهه نظر تانية زي ما قلت لحضرتك، البسي كل اللي نفسك فيه وعيشي حياتك زي ما انت عايزه تعيشيها، طالما بترضي الله وطالما صح. تمام. طيب نكمل الطقم ده قبل ما ندخل. بصي ده سالوبيت فستان، ده غريب جدا. ده سالوبيت فستان، سالوبيت فستان، يعني انت بتعرفي ان هو سالوبيت من بس ان فيه رجلين، لكن هو كتركيبه كله على بعضه سالوبيت بالظبط. وليه حزام علشان خاطر لو حضرتك ممتلئه شويه نلم بقى المساحه بالحزام ده، لو انت مش ممتلئه خلاص بتسيبيه او وات ايفر بقى زي ما انت عايزه. تمام. طيب ندخل في الديزاين اللي بعده. بصي ده بنطلون صياديه جلد، والحقيقه انا عملته السنه دي كده مجازفه، طلع رائع. بس كنت لسه هقول لك حلو قوي. بالظبط، وعملته حتى بحرفيه معينه بحيث انه ما يبقاش منتفخ او يبقى منفوخ فيضايقك وانت ماشيه. وعملت الطباعه بتاعت الصدر ايحاء الجلد مش الجلد، ايحاء الجلد، هقول لك شكلها جلد، بحيث ان الاثنين يبقوا مع بعض. وقصرنا طبعا شويه، ده السؤال بتاع الانسه اللي عندها 21 سنه. بصي احنا وظفنا حاجه قصيره، ممكن تلبسيها من تحت على جيبه، ممكن تلبسيها على بنطلون صياديه، وانا بحب البنطلون الصياديه اكتر، بيدي سن اصغر وبيبقى عملي في الحركه. بالظبط. طب ده يليق لاي جسم يا مروه؟ البنطلون الصياديه ده جميل ساحر، بس المهم تاخدي مقاسك فيه، ما تلبسيش مقاس اكبر من مقاسك عشان ما يتخنكيش. تمام. نشوف الديزاين اللي بعده.
دي حاجه سامبل جدا. الجاكيت تريكو عادي، وبنطلون صياديه، بس انا عاملاه بشكل مختلف بس مش باين لانه داخل جوه البوت. بصي ده جميل قوي وناعم لو البنت حابه تلبسه في الجامعه، وده برده للمدموزيل الاولانيه. انا شايفاه شيك وناعم ما فيهوش اي حاجه، وسامبل، والطرحه سامبل جدا. تمام. نشوف الديزاين. بصي دي بدله انا بحبها جدا، بدله برضو صياديه، الجناب بتاعتها اديداس، وعاملين فيها طباعات من الظهر ومن الصدر وليها كابتشون. دي ممكن تتلبس الصبح، ممكن تتلبس بعد الظهر. زي ما قلت لك المحجبات بيفتقدوا فن ان انت تنسقي لهم الحاجه. يعني بالزبط. ممكن يبقى عندها بلوزه تقول لك اصل انا جبت بلوزه مش عارفه البس لها ايه، اصل انا عندي بنطلون مش عارفه اجيب. لا سياستي كانت السنه دي ان كل قطعه مثلا من فوق ليها قطعه من تحت. انا بنسق لك، حضرتك بتخشي تشتري الطقم كله على بعضه، وده بيوفر عليكي وقت ومجهود. بالظبط. يعني انا عايزه اقول لك انا يعني من الناس يا ريت نغير الديزاين اللي بعاني لما بنزل اشتري لبس، ان انا هشتري بلوزه من المكان ده وهلف على بنطلون والف على طرحه. دايما سؤالهم المعتاد طب مفيش حاجه البسها عليها. طب مفيش. انا ببقى نفسي ادخل مكان اجيب منه الطقم كله. صحيح. في نفس الوقت يكون شيك ولايق عليا. فرو السنه دي نازل موضه جدا جدا مع الشموع زي ما قلت لحضرتك، و الاسود والبني والزبره. بصي احنا مدخلين الالوان كلها مع بعضها ازاي، برغم انها غوامق. شوفي ازاي الصوره مضيئه بس مبهجه. بالظبط بالرغم انها كلها غوامق. يعني بصي تاتش بسيط مثلا في الابيض، في الاسود ده البوت ابيض فتح الطقم كله، بالرغم من ان هو كله اسود في اسود بوت. فانت هو ده بقى شغل ستايلست بقى يا ماما. حبيبتي ربنا يكرمك. لا ما شاء الله تحفه بصراحه. بصي ده بالطو صوف، ليه فكره كده في الكولا بتاعته مكشكشه، وليه فكره انيقه. مش ما فيهوش زراير للاخر. ليه؟ عشان حركه تديكي مساحه انه تقدري تلبسي كل المقاسات. معنا لو حكمته بزراير لغايه الاخر هتيجي من تحت، ما دي مناطق ممتلئه عند الناس الارداف. فانا وقفت الزراير عند حد معين بحيث انه يقدر يلبس مقاساته وما يبانش ان هو تخين، لانك مش قافله الجسم فمش محدداه. زراير كده من فوق وهو نازل مفتوح من تحت فيلم. تمام. بصي الموديل ده لطيف جدا، بيتلبس بطريقتين. طباعه وبيتلبس بطريقتين، بيتلبس من ورا لقدام ومن قدام لورا. حتى كان في ناس بتعتقد ان هو مره طباعه على الصدر ومره طباعه على الظهر، وهما القطعتين دول قطعه واحده. تمام. فليها كذا طريقه في التلبيس يعني قطعه ساده، في قصدي جهه ساده والجهه الثانيه عليها طباعه. فمره تلبسيه من قدام لورا، ومره تلبسيه من ورا لقدام العكس. حلوه الفكره برضه قوي، جميله. نشوف الديزاين اللي بعده. ده الكاب اللي احنا بنقوله. الطباعه الابيض في الاسود دي طالعه موضه جدا السنه دي، وحتى هو دبل فيس الكاب، لانه شوفي هو كاب ممكن انت تقولي ده عجوز، انت شايفه ان هو كده عجوز؟ لا خالص. اختيارك للون، اختيارك للقصه، اختيارك للطباعه هي اللي بتحدد لك انت بتلبسي الحاجه دي لسن قد ايه. يعني ده سنه صغير. كمان يا مروه زي ما انت كده منسقاه، البنطلون صح، البوت صح، التربو صح، يعني كل حاجه صح. تقدري تقفلي لبسك كله زي ما. بعدين الناس لازم تتعلم من البرامج دي، الناس لازم تشوف، الناس لازم تعي وتجرب. مش شرط كل برضو اللي تشوفيه يليق عليكي، لازم تجربي، لازم تخشي في مرحله التجربه. انا بلبس ده، في حاجات انت بتتوقعي انها وحشه وفي النهايه تلاقيها جميله والعكس. طب نشوف الديزاينات اللي بعدها. بصي ده صوف، احنا خرمناه كله من الليزر، عملنا له ليزر، عملنا له اشكال وعملنا له الجامبير بتاعه من تحت ولبسناه كوفيه. بصي البرادو روز مع النبيتي انا شايفاه لون غريب مع بعض، بس شايفاه نطق البرادو روز لانه برضو يعتبر من الالوان الناعمه الشاحبه. فلما تحطي له نبيتي او احمر، شوفي هو يعني شوفي بارز ازاي الكاب اللي هي الطاقيه مع الجامبير مع البادي. شايفه الصوره نورت ازاي، وده برضو يليق لكل جسم. طبعا. طب الديزاين الاخير معانا ده فستان، الرسمه دي قطيفه، يعني اسفه الخامه دي اللي هي المشجره قطيفه، والكمام شبه الكيمونو الياباني. بصي هي سامبل، مش ما فيهوش. بعدين الفستان ده يتلبس كده فستان، يتقلب يبقى جيبه.
يتقلب يبقى جيب. يبقى ازاي جيب بقى. هو انا كده بشتغل كده، كل حاجتي كل حاجتك القطعه ممكن استخدمها في كذا الكمين طريقة. الكمين هيبقوا ترابيه من الجنب، والرقبه هي اللي بينزل منها رجلين. لا ما شاء الله. لا ما شاء الله كوليكشن تحفه. اعتقد كده الديزاينات معانا دي كانت خلصت، ده كان اخرها. كوليكشن تحفه يا مروه ما شاء الله بجد. ميرسي يا تسلم حبيبتي. ايديكي. شكرا. طبعا ما ينفعش مروه البغدادي تبقى معانا وما نتكلمش بقى عن احدث لفات الطرح، يعني ملكه لفات الطرح في حبيبتي مصر. ربنا يخليكي. بصي دايما بقول انه الف ب البسي اللي يليق عليكي لو سمحتي. لما تبقى الدنيا مليانه هيصه كتير ومشجرات وحاجات، من فضلك حاولي تعملي لفه بسيطه وهادئه علشان ما تبقيش شكلك مزعج وشكلك هايص يعني. ما زال التربون بيتربى على عرش لفات الطرح، مش بيليق طبعا على كل الناس، خليكي حذره في استخدامه. حابه السنه دي، يعني انا السنه دي عملت مجموعه من الطباعات على الطرح. سبت الطرحه مفتوحه بحيث ان حضرتك تقدري تلعبي، مره تجيبي لو انا عملت الجزء ده مثلا مشجر، فمره تجيبي المشجر وتلفي فتبان ان الطرحه مشجره، مره تجيبي الساده وتحطي المشجر ورا فيبان ان الطرحه ساده. السنه دي انا شايفه ان الطرحه بتكون في ابسط صوره ليها، مش حاسه انه ممكن زي ما قلت لك فكره التربون، بس استعمليها بحذر. شوفي لايق على حضرتك اعمليها، مش لايق عليكي من فضلك ما نعملهاش. التربون كمان ما بقتش مجرد ان هو زي طاقيه وبلبسها وخلاص بالزبط. دلوقتي بالزبط. يعني انت دلوقتي النهارده لفتي لي مثلا الطرحه طريقه تربون دي حاجه عجبتني قوي، ان هي بالطرحه العاديه ولفتها بشكل معين ادت شكل شيك قوي. وعلقت لك وقلت لك ان انت من احسن الوجوه اللي بيليق عليها فكره التربون، لانه التربون ما بيليقش على اي وجوه بالذات الكبيره. ما ينفعش انا ابقى وشي ضخم واعمل كمان تعليه لراسي من فوق زياده. عشان كده بقول لك انت لازم تبقي حذره، ولازم تفهمي انت بتعملي ايه، ولازم تفهمي ايه اللي يليق عليا وايه اللي ما يليقش عليا. زي ما قلت لك كتر البرامج والدخول على النت وانك تتعلمي دي حاجه حلوه ليكي والجمال. احنا بنعمل الفقرات دي يا مروه علشان طبعًا. الناس تستفيد من الخبره بتاعتك والتخصص بتاعك. طب بالنسبه بقى ان انا بنات كتير قوي تقول لي انا عندي مشكله، انا رحت اشتريت الطقم ودايخه على الطرحه المناسبه، فهل دلوقتي تقولي مش عارفه طب اختار انهي لون؟ يعني مثلا بلوزه زي دي ببقى مش عارفه اختار انهي لون فيها علشان اخليه هو اللون الغالب بتاع الطرحه، فده بنحلها ازاي؟ او تقولي ايه للبنات؟ بصي اللون الغالب بتاع الطرحه اسفه بتاع الملابس ما تحطيهوش طرحه، بالعكس اختاري اللون الاقل. ليه؟ لانه لما بتبقي لابسه كل قطعه واحده فلما يبقى اللون الغالب من فوق لتحت ده بيبقى مزعج للنظر، بتلاقي نفسك في النهايه مزعجه. لو اخترتي اللون البسيط اللي موجود في الملابس بتاعتك وهو اللي حطيتيه على الطرحه، كده انت بتنسقي لونين مع بعض، وبالتالي بيبقى فيه راحه للعين. انا لا اسال في الالوان، لان انا بعمل تركيبات الوان على بعض ملهاش علاقه ببعض، وبالتالي بتديكي جمال وبتديكي تناسق، بدليل البندانه الزيتي اللي احنا حاطينها على الطرحه التركواز وفي منتهى الجمال حقيقه. فانا لا اسال في الالوان، لان انا عشان انت بروفيشنال يمكن مش شرط كل حد بروفيشنال عنده القدره على تركيب الالوان. في فرق ما بين انا ابدع او اطلع موديل ويبقى عندي حته ان انا انسق الوان. بتفرق، بتبقى انا فاهماكي طبعا. ومش هقول لك ومش كل كمان ديزاينر بتعرف تبقى ستايلست شاطره. صحيح. عشان كده بقول انا بشوف ديزاينر يعني مع احترامي لبسهم هم عايزين ستايل ما هو الديزاينر دايما، ما ده اللي انا بقوله، ان في فرق ما بين الستايلست والديزاينر. ايه الفرق؟ الديزاينر بتعمل الموديل ملهاش دعوه مين اللي هيلبسه، هي ملهاش دعوه، هو موديل طق في دماغها عملته طلع جميل حلو، مش شرط انه يليق على مروه، مش شرط انه يليق على رشا، هي ملهاش دعوه مين اللي هيلبسه. لكن الستايلست تعرف تلبس مين وايه وازاي وامتى ومع مين، يعني في تفاصيل كتير تفرق. لدرجه ان انا كنت مره قاعده مع شخصيه مهمه وبعدين بتقول لي يا مروه انا هطلع والمذيعه والبرنامج، اول سؤال سالته لها مين المذيعه اللي قدامك؟ قالت لي فلانه. قلت لها يبقى تلبسي 1 2 3. قالت لي ليه؟ قلت لها لانها مذيعه انيقه فما ينفعش تاخد الاضواء منك. يعني شوفي تفاصيل العمل بتوصل لدرجه ايه. ده بقى شغل الستايلست البروفيشنال بقى، وصدقيني بيجي بالخبره اكتر من الدراسه. انك بتقابلي، انا بشوفها موهبه والله يا مروه، وخبره لانه برضو ما هي موهبه ومع الوقت خبره. انا الدراسه
الحاجات دي اصلها مش شغل اكاديميك، الحاجات دي شغل موهبه وزي ما قلتي مع الوقت بالخبره، ومش موجود في بلادنا. يعني ما فيش اماكن متخصصه فعلا تخلي حضرتك تدرسي ديزاين، تخلي حضرتك تبقي ستايلست، ما فيش. ده انتوا ما شاء الله عليكم، يعني انا بجد بشوف ان الديزاينر الناجحين هنا مبدعين جدا واشطر بكتير من بره، لان انتوا ما عندكوش الحد اللي بيساعد وبيوجه وبيعلم غير بره، الموضوع مختلف. صحيح. لا وعارفه في كل البلاد واخدين فكره عن الديزاينر المصريين ان هم ناس جميله بتعمل شغل حلو. على فكره لما تسافري بره وتقابلي الناس وتتناقشي معاهم بره بيعشقوا الشغل التراثي وبيحبوا مصر جدا جدا. يا رب توصل لبر الامان يا رب باذن الله. طول الحمد لله البلد ما فيها ناس زي كده يا مروه بتحب البلد ودايما بتشرفها في كل مكان. ان شاء الله باذن الله كل شيء هيعدي. في نهايه الفقره الممتعه جدا ليا بصراحه والمفيده كمان، بشكر جدا جدا الستايلست والديزاينر ومصممه الطرح مروه البغدادي. شرفتيني يا مروه وبجد افدتينا جدا بالمعلومات اللي احنا خدناها منك واستفدنا من خبرتك كتير. أعزائي المشاهدين بشكرهم جدا على حسن متابعتكم. اللي ملحقش يشوف الحلقة كاملة يقدر يشوفها الساعة 1 بالليل على قناة مصر البلد، ويقدر يشوفها بداية من بكرة على بيج البرنامج على الفيسبوك جمالك مع رشا. أشوفكم يوم الاثنين الجاي على خير. سلام عليكم.